والله العظيم اللي بيحصل ده غريب جدا. الدنيا حر نار موت، الناس زي ما انتم شايفين عدد حالات الوفيات كتير جدا جدا، وفي الشارع مفيش اسعاف ولا حاجه. يعني دي حاله الراجل ده متوفي، عندنا الحاله دي الست دي كمان متوفيه، الست دي متوفيه. ادي كده 3 4 في ايه في مربع واحد يعني. ده غير ناهيك عن التعامل الغريب مع الحدث. الناس بتاكل وتشرب عادي، الست دي بتموت خلاص اهي، بتطلع في الروح، الناس مش عارفه تعمل ايه. ودي كمان بتطلع في الروح اهي كمان خلاص عاشت. دي برضه اهي بتطلع في الروح اهي خلاص، بس مش عارف اعمل لها ايه. دي انا مش عارف اعمل حاجه، مفيش اي ادوات، مفيش اي حاجه. الاسعاف بيقول لك قدامي 900 واحد مبلغين، الشرطه بتقول لك ماليش دعوه. الوضع يعني انا مش فاهم حاجه.